لنتعرف اليوم أيها الأصدقاء على برمجة نستطيع من خلالها معرفة المستخدم إذا كان قد استخدم التسجيل في هذه الخلية. نحن لدينا الآن جدول، وضعنا شرط عن طريق هذه البرمجة أن ما يسجل في العمود الأول عمود A بجواره الخلية التي تجاوره تسجل التاريخ ويسجل الساعة، فقط ما يسجل بالعمود A. إذا ذهبنا إلى أي خلية أخرى لا يتم هذه البرمجة، لكن وضعنا شرط أن إذا تم تسجيلها في أول 3 أسطر لا يتم هذا الموضوع. لنلاحظ البرمجة الموجودة هنا، وهي عبارة عن برمجة الشيت 1. نحن الآن في الشيت 1. إن البرمجة الموجودة بالشيت 1 تقول أي عملية تغيير تتواجد في هذه الورقة نذهب إلى الهدف. إذا الهدف كان العمود الأول اللي هو عمود A، وكان الهدف أن الخلية المجاورة له أي العمود الثاني غير فارغة، أنها فارغة عفوا، إذا كانت فارغة، والخلية الثالثة أي العمود الثالث المجاور لهذا التحديد لهذا الهدف أيضا فارغة. وأيضا يوجد شرط رابع أن السطر الذي نحن نتحكم فيه أو نقف عليه هو أكبر من السطر الثالث، فإذا في هذه الحالة السطر الأول والثاني والثالث لا يتحكم بهذه البرمجة. إذا تحقق الشرط الأول والثاني والثالث والرابع يتم تنفيذ التالي، الذي هو أولا إيقاف حركة الشاشة السطح المكتب الخاصة بخلايا الإكسل، ثم نذهب إلى الخلية المجاورة ونسجل التاريخ. فإذا إلى نفس الهدف نفس السطر، لكن الخلية المجاورة أي العمود الثاني منها ونسجل التاريخ، وثم نذهب إلى الخلية المجاورة للعمود الثالث ونسجل التوقيت. وفي النهاية نعيد برمجة التحكم بحركة الإكسل وننهي الإف وننهي البرمجة. لنلاحظ الآن نحن عندما نسجل هنا أي رقم أي حرف مباشرة يتم التسجيل، وأيضا الحذف لا يتأثر لأننا تم تسجيله ويوجد تغيير في هذا العمود. نلاحظ أن التغيير الذي يتم في العمود الأول أو العمود الثاني السطر الأول أو الثاني أو الثالث لا يتم التغيير. إذا أحببنا أن نقول له هنا العمود الثاني، فإذا نحن الآن سوف نلاحظ التغيير هنا لأننا طلبنا منه أكبر من العمود الثاني. إذا طلبنا منه أكبر من السطر الأول فإذا أي عملية تغيير تتم هنا تسجل. إذا طلبنا منه أكبر من الصفر فإذا إنه سوف يسجل لكل الخلايا الموجودة في العمود. وفي النهاية نحن إذا كان يوجد تسجيل هنا أو يوجد تسجيل هنا وطلبنا التغيير لا يتم لأن الشرط لم يتحقق، يوجد بيانات موجودة الآن تحقق الشرط. برمجيات مهمة جدا ومفيدة لكي يستطيع المبرمج التحكم في عملية الإدخال الموجودة في الإكسل. نستطيع أن نستعيد عن التاريخ والتايم بمواضيع أخرى. نرجو أن نكون قد نفيدكم بهذه المعلومات. نلتقي غدا إن شاء الله.